السلام عليكم الإخوان. salut à toutes et à tous. Me voilà de nouveau. أنا رجعت لعندكم باش نعاود لا فيديو ديال البارح اللي طلبوها مني بزاف ديال الإخوان. على ود الصوت ابارامون كان قليل. معكم زين العراقي، نائب رئيس مجلس الظل جهة الدار البيضاء 16 مكلفة بالبيئة، رئيسة 4 ديال الجمعيات، وحدة فرع أذان ديال الدفاع عن الحيوان والبيئة، وحدة APH Animal Sponsoring on Your Heart ديال الرفق بالحيوان، الجمعية الأم في الدروة، جمعية لازوثيرابي العلاج بمرافقة الحيوان الدار البيضاء، وجمعية علم النبات والبيئة والصحة أنباس ماروك، تكوين علم النبات والبيئة تخصص علاج طبيعي. دونك الإخوان، أنا كنعود هاد لا فيديو طلبا من ناس بزاف عيطولي، أنا كنعمل لكم هاد لا فيديو من داري. دونك كونوا هانيين، أنا حتى أنا ما كنخرجش، حتى أنا جو سوي à la maison حسب الطلب ديال والريغلومون اللي خرج ديال السلطات. دونك ثلاثه النقاط اللي كنت دويت عليهم البارح هي انا ابروبو، غادي نخلي هذيك لا فيديو باش اللي بغى يشوفها. يمكن بعض النقاط دويت عليهم فيها في هذيك لا فيديو نسى ما ندويش فيهم هنا، دونك غادي نخليها باش اللي باغي يسمعها واخا الصوت قليل. وثلاثه النقاط اللي دويت فيهم هما هذا الوباء اللي نزل علينا، هذا البلاء اللي نزل علينا، الله يغفر علينا يا ربي، خلى الناس بزاف كتباعد، ولا كتخمم حتى في الحيوانات. هادو الناس اللي كانوا كيخمموا في الحيوانات، اما اللي ما كيخمموش في الحيوانات كاع كان عندهم رد فعل اخر. وكاين الناس اللي تخلاو في الحيوانات ديالهم، هذيك النقطه الثانيه. والنقطه الثالثه هي هاد لو كونفينمون، بزاف ديال لي بينيفول كيتسائلوا اي سورتو في هاد اليومين، وداكشي اللي خلاني باش نستجب للدعوه ديال الناس اللي طلبوا مني نعاود لا فيديو، نعاودها باش ناكد ونعاود على ود لي بينيفول اللي مولفين كيوكلوا لي زانيمو خارج البيوت ديالهم، كيفاش غادي يتصرفوا. فوالا، هادو ثلاثه ديال النقاط. دونك غادي نبدا بالاولى. انايا كنائب رئيس مجلس الظل المكلفه بالبيئه، كان عندي مكالمات مع ناس كثيره، وكانوا حملات تحسيسيه درتها باش ما يتنساوش الحيوانات في هذه الظرفيه هذه ديال القهاوي اللي مسدودين، لي ريستورون ولي سناك وانسي دو سويت. هي فعلا ما كانوش كلهم كيوكلوهم، كاين اللي كان كيجري لهم، ولكن كيف ما كان الحال كانوا كيقدروا يدبروا على القوت ديالهم. فلهذا كنت كنعمل حملات تحسيسيه باش الناس تفكر فيهم، وباش تحط الماكله والماء في ديورهم. وتذكرت مع بعض الاصدقاء وداكشي اللي قالوا لي حنايا في واحد الظرفيه اللي ما مخلياناش باش نفكروا دابا في الحيوانات. الانسان دابا هو اللي الاولويه للانسان على ود هذا الوباء. سبحان الله، هذه الكلمه كنسمعها حتى قبل ما يكون الوباء، بزاف الناس كانوا تيقولوا لاش الحيوان دابا الاولويه للانسان، خصنا نشوفوا ليه الحقوق ديالو وداكشي. وانا تنقول لهم ان الله سبحانه وتعالى ما خلقش غير الانسان وخلى الحيوان، وكنفكرهم ان الحيوان خلق قبل الانسان على وجه الارض، واللي كيهمنا في الانسان كيهمنا حتى في الحيوان. وبالعكس في هذه الظرفيه هذه بالذات الحيوان محتاج لينا حنايا، وحنا محتاجين ليلو. علاش؟ لان في هذه الظرفيه هذه اللي الحوانت كلشي سدوا، كتعرفوا ان ديجا قبل هذا الوباء الحوانت كانوا حالين وكلشي، وكانوا بعض المرات كياكلوا هذا، ولكن الجوع هو اللي كان كيخليهم ينقزوا على الانسان حتى على بعضياتهم، وكانوا حتى كيمرضوا. لا عندك في هذه الظرفيه هذه اللي الحوانت كلشي سادين
والقهاوي سادين ولي ريستورون سادين، منين غادي يجيهم الماء، منين غادي يجيهم الماكله، وفين غادي يتخباو؟ على بليبار كانوا بعض المرات مالين القهاوي كاع كانوا كيخليوهم داك لي باش ديالهم وداكشي كانوا كيتخباو تما. دابا كلشي مسدود، ما عندهمش حتى فين يتخباو. هاد الحيوانات باش نعلمكم راه غادي يبداو يهجموا على الغنم. وهذه المسألة هذه خطيرة إلا هجموا على الغنم، ما مزيانة لا للإنسان ولا للحيوان ولا حتى للغنم، لأن ما غاديش ياكلوه كامل، غادي ياخذوا منه سميتو ويلوحوه ولا جيفة. علاش؟ لأن ما عندهمش ما ياكلوا، وغادي يوليو كيعملوا دي موت لأن فيهم الجوع. غادي يوليو كيعملوا دي موت، ولي كالكو بيرسون اللي كيخرجوا باش يخدموا غادي سمحوا لي هنايا انا راني شبه جريده ديالي مع الحيوانات. غادي كيعملوا دي موت باش كيمشيو كيهجموا على الانسان ولا حتى على الحيوان اللي ضعف منهم. اذا الاولويه لمن؟ الانسان والحيوان. واش حنايا كنفكوا المشكل ديال هذا الوباء الانسان وطلبوا منهم السلطات اللي كنحييهم على العمل ديالهم بالليل وبالنهار حتى الطاقم الطبي باش يجلسوا يحافظوا على المواطن، وبالتالي داك المواطن اللي غادي يخرج باش يخدم ومغامر بنفسه وبوليداته وبدارو وبكل شيء غادي يلقى، حيت الدنيا خاويه، يلقى امان دو شيان. وفينالمون شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع ان ملي غادي يوقع داك الهجوم، داك لي شيان مساكن غير فيهم الجوع ولا داك لي زانيمو غادي يهزوهم يديوهم يقتلوهم بواحد الطريقه اللي غير مشروعه في الاسلام. وحرام علينا، يعني ان ديجا حنا دابا كنديو الذنوب ديالهم بالتعامل الخايب ديالنا. شحال من واحد كيخرج ما كيديهاش بويهم، اللي ما كيحطش طويصه الماء، اللي ما كيحطش طاسه ديال الماكله، اللي كيضربهم بكوتبي، اللي كيضربهم بالعواد، اللي كيخوي عليهم المطايب باش يزيدوا بحالهم. يعني ديجا الناس مكرفين عليهم. هذه من ضمن المسائل اللي حنايا كنتعاقبوا عليها اليوم، لان حتى هما عندهم حق في الحياه وحتى هما عندهم دور في الحياه. دونك لا يعقل ان اليوم غادي نحاولوا نفكوا ريوسنا ونخليو الحيوانات ماشي غادي يموتوا بالجوع، لان ما غيموتوش بالجوع، لان تو سامبلومون غادي يهجموا على الغنم ولا غادي يهجموا على شي واحد خرج من الدار باش غادي يمشي يخدم تو سامبلومون. ولكن مسكين غادي يمشي في الرجلين، لان اوتوماتيكمون الا داروا بحال هكاك حيت فيهم الجوع غادي يتعاقبوا على الجوع اللي جاهم. بحالاش هذا العقاب؟ غادي يتقتلوا بواحد الطريقه اللي غير مشروعه. حرام علينا. اش غادي نخسروا الا حطينا الماء والماكله في ديورنا على ما يحلوا الحوانت وعلى ما يحلوا لي ريستورون؟ داكشي هذه ما فيها حتى شي مجهود نهائيا. كل واحد في دارو ما غاديش يخرج، غادي يحط الماكله وغادي يحط الماء في باب ديال دارو لتحت. الحيوان اللي داز غادي ياكل ويشرب منها، حتى الفريقات غادي ياكلوا ويشربوا منها. هذا واحد الظرفيه اللي الحيوان محتاج لينا حتى هو، كما حنايا محتاجين للسلطات والاطباء. الحيوان محتاج لينا حنايا باش الحياه elle va continuer, la vie doit continuer, et la vie ne peut pas continuer sans l'environnement, d'accord, sans la nature. Et la nature راه فيها الحيوان فيها الانسان. on se bat pour vivre, battons-nous pour laisser vivre l'animal. c'est très important. سمحوا لي قلتها بالفرنساويه، كنتمنى انكم تكونوا كتفهموها، لان مضطره انني ندوي شويه بالعربيه وشويه بالفرنساويه، لان عندي ديجا مشكل في التعبير بالعربيه. راه غير كنحاول نوصل الكلمه. فلهذا شكرا للتفهم ديالكم. دونك هاد الظرفيه هذه هي اقوى ظرفيه باش نبينوا الاتحاد ديالنا مع الحيوانات، والاتحاد ديالنا مع بعضياتنا، والاتحاد ديالنا مع السلطات ومع الملك ديالنا اللي الله يبارك في عمر سيدي، واللي كنبغيوه كاملين وكيخصنا نكونوا متعاونين كاملين. اذا داك الحيوان حتى هو يفي بارتي دو نو وما يمكنناش نساوه. اتونسيون اتونسيون اتونسيون، راه الا خلينا داك الحيوان غنجيبوها في ريوسنا. حنا ديجا اون سو با بور لا راج، باش بور إليميني لا راج، مرض السعار، وراه غادي نزيدو مرض السعار الا ما ديناهاش في داك الحيوان
وراه غادي ومرض السعار غادي يولي كفاس من الكورونا فيروس. دونك اش غادي نقول لكم، ما تخليوهش يمشي للازبال، عطيوه ياكل عطيوه ياكل عطيوه ياكل، الله يرحمكم الوالدين. هذه النقطه الاولى. الثانيه الناس اللي مني نزل هذا الوباء، الله يفكنا منه بخير وعلى خير، ويخلي وليداتنا ووليدات جميع الناس ديال الكره الارضيه تحسابهم وسمعوا بعض الشائعات ان هذاك الانيمال حتى هو فيه الفيروس ويقدروا يشدوه منه. والحمد لله ان دخلوا الاطباء البيطريين من الطلب ديالنا، اللي انايا كنت طلقت في الفيسبوك وطلقت حتى في واتساب، وكنحيي الطبيب البيطري ديالنا اللي معايا في الجمعيه، اللي ملي دويت معاه الى في ابل او فيترينير، وما نبغيش نقول السميه، ما نبغيش نقول لكم سميتو لان يقدر هو ما يبغي يبقى derrière les coulisses, et je respecte la demande d'Ielso, ولكن il a vraiment fait du beau travail هو ou les vétérinaires quand il a demandé. Du coup ما تأخروش وبينوا ان هذاك الانيمال ما فيهش الفيروس وما نخافوش منه. ولكن سي دوماج بزاف ديال لي زابوندون وقعوا ان الناس خرجوا لي زانيمو ديالهم par peur d'être touchés par ce virus alors que c'était faux. ولكن ils ont fait une grosse bêtise, c'est que ملي خرجوا هذاك الانيمال حتى داك لي زانيمو ايرون غادي ينقزوا عليه، لان هذاك مفشش في الدار وما مولفش بالزنقه، بحال اللي هزيتي ولدك اللي مربيه في الدار وخرجتيه للناس اللي مولفين بالزنقه اوتوماتيكمون كيطيروا عليه. دونك سي لا بروميير بخوا بعدا ديال لي زانيمو ايرون، هذاك لانيمال دوميستيك اللي في الدار سي لور بروميير بخوا. دونك فريمون سكيز اون في راه c'est irresponsable, je suis désolée de le dire, parce que ça c'est pas un jouet, c'est pas un nounours اللي كنلعبوا به ومن بعد نلوحوه وقت ما بغينا. هذيك راه هي روح. كاع مني الشائعات دارت وخفتي، وكان يمكن لكم تعملوه او موان في اون بياس وتشدوا عليه حتى تعرفوا لا فيغيتي بعدا، ماشي دوكو لو بروميير جور سمعوا الشائعات خرجوا لي زانيمو ديالهم hop on en a plus rien à foutre. Ça c'est vraiment dangereux ce qui a été fait. En plus là les animaux errants, voilà, donc les animaux qui ont été abandonnés, les associations, les associations, nous sommes devenus saturés, et c'est ce qui m'a poussé à faire cette vidéo. C'est pas seulement Nes qui doit une vidéo, mais en plus on est saturé لان الماكله ما بقاتش كتدخل، ووقعنا في واحد لا بينوري في لي زانيمون، في لي كروكيت، في كلشي. ولي زانيمو ولاو كيجيو عندنا تيهربوا، لينا فين ما شموا الماكله تيجيو تيهربوا لعندنا، تيجيو لهنا وما كيمكنش لينا نخرجوهم، ولينا جالسين حتى حنايا بحال الا جالسين في لا كازيرن، و اون دوا نورير سو دو لا رو اي دو لا ميزون، واللي كيدخلوا لعندنا حتى هما كنخليوهم يدخلوا باش ما يموتوش بالجوع، باش بالتالي ما ينقزوش على هادوك اللي كيمشيو يخدموا. دونك tout le monde est en alerte. Alors non seulement il y a la pénurie de الماكله، mais en plus il y a التعامل مع بعضياتهم، لان هادوك جايين من الزنقه والاخرين في الدار ما كيقدروش يتعايشوا مع بعضياتهم au début. Il leur faut du temps. Donc vraiment دايرين لي غارد لا نوي اي لو جور، وبزاف ديال لي اسوسياسيون غادي يسمعوني تنقول هاد الهضره وغادي يوافقوني عليها باسكو جو سوي سور كي فيف لو ميم بروبليم. Voilà, donc deuxième note, Anna, je suis vraiment déçue et je suis hors de moi par les abondants, l'animal a payé cher. Comme d'habitude, c'est toujours l'animal qui paye. À chaque fois que tu as شي حاجة كتلصق في l'animal هو الأول مسكين، لأن ما عندوش اللسان باش غادي يدوي وحنا لا فوا ديالو. عرفت راسي عطلت عليكم، جيت ترو لونغ، ولكن غاست لو troisième point
اللي غادي ندوي عليه وهو ان خصنا نبقاو كونفينمون الى بغينا نبقاو لهداك لانيمال اللي bénévole تيقول لك c'est pas possible, c'est pas normal, comment on va faire les animaux, comment on va pouvoir les nourrir et tout ça. Ils vont mourir, tout simplement non, ils vont pas mourir. J'ai des propositions, il a جبتكم سيروا عليها ولكن avant il faut vraiment vous sécuriser chez vous à la maison et faire ce que les médecins et les autorités nous demandent de faire. Restez chez vous. La nourriture, il y a des gardiens, je fais, les gardiens, je leur donne la nourriture, voilà pourquoi je suis chez moi, voilà pourquoi je ne sors pas, et je sais que les animaux dehors, ils sont bien nourris. Donc, كاين كل واحد في الكارتي ديالو عنده دي غارديان سي سور عطيو لي غارديان لا نوريتور وكل واحد اللي شاد ان كارتي كيوكل فيه من الاحسن يكون في الكارتي ديالو باش ما يمشيش يدور وفي هاد لا سيمين يفرق لا نوريتور في ديفيرون اندروا سي فري كو لا نوريتور ما غاديش تقد لانيمال ولكن او موان il aura de quoi manger 2 ou 3 jours ou le gardien il a دق عليكم وعطيتيه la nourriture باش يفرقها ما فيها باش في سبيل الله comme ça vous savez que l'animal عنده la nourriture ديالو وانتوما restez chez vous parce que sachez que إلا درنا فيها واعرين اليوم غدا هذاك l'animal ما غاديش يلقانا لأن درنا فيها واعرين وخرجنا وعملنا فيها زعما لي هيرو وهذا باش ناكلوه. L'animal, comme vous savez, il peut rester 2 ou 3 jours sans manger. Mais il y a ce qu'on appelle un gardien qui peut venir toquer à vos portes وتعطيوه الماكله ويمشي هو يدور عليهم. علاش نتوما خليوكم. Vous savez que حنايا كنضربوا pour le droit de l'animal. On essaie de sensibiliser les gens pour qu'ils aient la culture de bien traiter l'animal. On a beaucoup à faire. Donc, si vous ne restez pas chez vous, si on ne reste pas chez nous, avec l'animal, d'accord? Les quelques personnes on ne sait pas si on va vivre ou on ne va pas vivre. On ne sait pas si on va continuer ou on ne va pas continuer. Mais au moins, ولا ترموا أنفسكم إلى التهلكة ولا تلقوا بأنفسكم إلى التهلكة. جلسوا في ديوركم. هذاك l'animal اللي عنده ساكن في ان كارتي يعطي لي غارديان يفرق الماكله. نتوما لي 2 3 جور اللي قبل منها غادي تحطوا الماكله في ديفيرون زوندروا سا دونغا لوكازيون ا لانيمال d'aller chercher يعني l'instinct ديالو هو هذا il adore chercher pour trouver. Donc mettre les aliments de la nourriture différents endroits, ça va lui permettre d'aller chercher et de trouver, et il sera très heureux de trouver la nourriture. Et en même temps, le gardien de la nourriture, et du coup, l'animal, غادي يلقى ما ياكل وانتوما غتكونوا حميتيو نفوسكم. دونك الله يعطيكم الستر، الله يعطيكم الستر. جلسوا في ديوركم وصبروا، راه سي تري امبورطون. Je parle au nom de mes associations et de Mjlis. Merci beaucoup, j'espère que je n'ai pas été trop longue malgré que je sais que je l'ai été. Simpoli, ou peut-être à très bientôt si on est toujours en vie. Wallah yahfaz lina wa yunzil lakum. Salam alaikum.